لازم. يابا يابا هات لك 20 شيكل بدي احلق شعري. ليش بدك ال 20 شيكل؟ مو كل اللي على راسك شعرتين، بعدين تعمل لي تصريح المكهرباء يا ابصر شو دينها. ليش بدك تحلق؟ انت قبل اسبوع حلقت يا زلمة ارحمني، وانا قاعد على بنك يا زلمة. يا يابا الغاز ارتفع، البنزين ارتفع. انا مش عارف ليش لما اروح احكي لابوي بدي احلق بقعد يحكي لي عن الترشيد الصحي والازمة الاقتصادية في السودان. الموضوع ان انا بدي احلق، شو الرابط العجيب؟ مش عارف انه البنت المنكوشه اللي رح تيجي بعدي كل يومين والتاني قاعدة لي في الصالون. بابي بدي 50 شيكل بدي اروح اسشور شعري. اصلا لمين انا بتعب وبشتغل؟ بابي بدي 200 شيكل، عن جد انا كثير زهقت من لون شعري، بدي اروح اصبغه واعمل بديكير ومانيكير. حاضر يابا. بابي بكره صاحباتي عاملين حفلة لبنت خالة بنت عم صاحبة ابو سليمان جارنا. بابي بس يعني ما بدي كثير، يعني ابو هيك 200 شيكل. طيب يابا بس بدك تروحي ما تتاخري. طبعا هذا السيناريو موجود في كل بيت فيه انثى. لا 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 sorry، اشباه الانثى، لانه ببساطة البنت حلوة كيف ما كانت. على رأي المثل الحلوة حلوة لو صاحية من النوم، والبشعة بشعة لو سشورت كل يوم. لا وقال بتروح بتدفع مبلغ هالقد قده عشان تصبغ شعرها من اسود لاشقر. على فكرة لو الله بده اياكي شقرة كان خلقك شقرة من زمان. بالنسبة للموضة عند البنات، الموضة عند البنات تنقسم لجزئين، الجزء الأول جوا البيت والجزء الثاني برا البيت. لما تكون جوا البيت طبعا بيكون زي القردة، بالضبط زي القردة، بنطلون البيجاما 5 ألوان، والبلوزة ولا علاقة بالبنطلون، وشعرها هيك بيكون منكوش، بالضبط هيك كعكة ومنكوش. أما الجزء الثاني اللي هو برا البيت، برا البيت إشي تاني كليا، يعني البنت بتكون عالتكة من فوق لتحت، شعر مسحوب، مكياج هالقد كيلو مكياج على وجهها، وراش كيف بتحطه، يعني كيف بتقضي طول الصبح ساعة كاملة هي تحط بس مكياج على وجهها قبل ما تيجي على الجامعة. طبعا غير الشغل، غير ما تطلع مع صحباتها، هيك إشي تاني بتكون عالتكة. وفي كمان موت ال curly واللي معروف عنه شعر مريم فارس، هادي قصة لحالها. المسكينة بتفكر انه كل ما دفعت اكتر كل ما تعاجلها شعرها اكتر، تفكر في النهاية بعد ما يدوخ الكوافير وهو قاعد عم بيعملها في السلكة قصدي بشعرها، تفكر حالها رح تطلع شبه مريم فارس، بس هي رح تطلع شبه فارس نفسه الخضرجي اللي بالحسبة. على فكرة الكوافير صار مليونير من ورا شعر البنات. اكشن. ليش بدك شوي كيفي؟ ليش بدك تحلق؟ اكشن. وحد الله. استنى. وحد الله. اكشن. بابي عن جد اعتبري انه في اكشن. حسك عامل اكشن. انا عم بحكي. الجزء الاول بيكون جوا البيت والجزء الثاني بيكون برا البيت. هلا جوا البيت غمزت sorry على الغمزه هاي. اكشن. هادي قصة لحالها. اكشن. طبعا هذا السيناريو موجود في كل بيت في انثى. لا لا والله ما انا كنت مشغول في اني اضحك بس خلص راحت الخطة. okay. بفكر بالنهاية بعد ما يخلص الكوافير من شعرها، مش شعر. اكشن. الله نفسه خلق شعرك اسود، يعني ليش بدك تسويه اشقر؟ نفسي افهم، يعني تفكر الشاب راح يحبك؟ هبلة انت، هبلة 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 انت، هبلة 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 هبلة. انا اهبل، انا اهبل، انا اهبل.